هيدا واحد جوج ديال السنتيم ولا تحرك لي الطوموبيل بحال هيدا. شوف، غنفتح باش تشوفوها. زادت، ها هي ماشيه. غير تحرك الطوموبيل شوية بحال هيدا، مخلي رجلي كيف. شوف، غنعملها من تحت ها باش انا ملي نتكي ونطلق. كاين الناس كيعملوه هنا في الوسط، اولا كاين اللي كيهبطوه هنا. هو المشكلة الوحيدة اللي عند اي واحد مبتدئ، من غير المبتدئين، كتلقى اخر يعني واخا كيسوق، واخا كذا، واخا كلشي، ولكن كتلقى عنده مشكل مع هاد البيداريس هادو. شوفهم، كيكون ما حيتو يحضي مع الضمان ديالو الطريق، ما حيتو يحضي مع اللي ماجي من لهنا، اللي ماجي من لهنا، واش غيدور، واش غيعمل ال signal، فوقاش غادي يعمل مثلا ال vitesse. كتلقاه واحد صافي. وعاد الا زدنا له هادو من التحت كي صافي كيترول، ما حيتو الرجلين، ما حيتو الفوق، شنو غادي يحضي؟ وكاين واحد النوع ديال الاساتذه، الاخوان، ملي كيكون ديك السيد اللي كيتعلم حداه، هادوك نهضر على اللي كيعلموا، ملي كيتعلم حداه، ملي كيشوفوا هذاك شنو كيعمل؟ هو كيبقى مقابل له هنا، كيخليه شبر غير الضمان بحال قلوشه. السيد ماشي، صحاب له هو سايق، وهو السيد من جهة اخرى شبر له l'accélérateur وال frein، شبر له كلشي. اذا باش نتفاداو هذا الشيء هذا الاخوان، وباش نتفاداو اي واحد مبتدئ يطلع يطبق هذا الشيء اللي غادي يشوف دابا وغادي يرد عليا الخبر. على بركة الله، غادي نعمل انا لانه اول مرة غادي نطلع في هذه الطوموبيل هذه باش نسوقها. صافي، ها انا غادي نتوكل على الله، غادي نطلع مزيان. هذه اول حاجه، شد الباب ديالي. اول حاجة خصني نشوف الجلسة ديالي الاخوان هنا واش مرتاحه، يعني ملي غادي نتكي على هاد l'embrayage هذا القاع ما يكونش رجلي كيتجبد. شو دابا شحال انا مجبد. غادي نعوض الكرسي ماين، ها هي واحد الحديدة هنا، انا غنبينها لكم، غادي نهزها الفوق ونعوض. ها انا عوض دابا الكرسي. شوف، ملي غادي نتكي دابا رجلي شوية مزيان، شتي؟ ها انا كنتكي ونطلق مرتاح مزيان. ثاني حاجة اللي مهمة بزاف هو كيفاش غادي نتكي على هاد l'embrayage هذا. اذا الا تكيت على هاد l'embrayage هذا اللي كتشوفوا معايا هنا، تكيت عليه بطريقة غلطه، راه واخا عوضت الكرسي، واخا نسوق مزيان، واخا نعمل اللي نعمل، غنبقى معذب في السوقان. اذا دابا تبع معايا، انا غادي ننزل وشوف، شوف رجلي، شوف رجلي، حضي معايا مزيان. انا نشرحها لكم دابا باليد ديالي. شوف، غادي نعملها هنا وغادي نعمل رجلي، شفتوها؟ شوف، حدي هنا هاد المشطه هذه ديال الصبعين. شوف، غنعملها من تحت، ها هذه هي الطريقة الصحيحه. يعني هذا l'embrayage مثلا غنعملو هنا هايدا باش انا ملي نتكي ونطلق نتكي معوض. ماشي كاين الناس كيعملوه هنا في الوسط، اولا كاين اللي كيهبطوه هنا، هذه كلشي طريقه غلطه. اذا كنخدموا بهاد ال partie هذه، ها هاد الطرف هذا، وبهاد الطريقة هذه، ياك؟ والقاع الرجل، القاع من لهنا الاخوان، انا كنشرحها لكم بال détail. قاع الرجل يبقى معلي تقريبا، شوف، واحد هايدا واحد جوج ديال السنتيم ولا ثلاثه. اذا دابا نطلع نطبقها هنايا. غادي نتكي كيف ما وريت لكم هنا بهاد المشطه هادي، والقاع الرجل غنعلي واحد 2 سنتيم ولا ثلاثه. شوفوا معايا كيفاش غنبقى نلعب ب l'embrayage كيف ما بغيت. شفتوا؟ حيت علاش؟ راه الا خليت الرجل ديالي منزل، في كل تكيه غادي نطلق رجلي بدا كيدخل. ها انتم خليكم معايا هيدا، شو l'espace اللي بقى عندي هنايا، شو l'espace اللي بقى بين هنا. اللي غادي نتكي عاود ونطلق، شوف، ها رجلي بدا كيدخل. شو l'embrayage فين هبط؟ صافي، ها رجلي دابا وحد. شفتوا؟ اذا عقلوا على هذه مزيان، دائما l'embrayage الطريقة ديالو الصحيحة انا وريتها لكم. صافي، نكملوا الشغل ديالنا. اذا دابا حنا عوضنا الكرسي وعرفنا الطريقة كيفاش غادي نتعاملوا مع هذا l'embrayage هذا. دوزت vitesse اولا قلعت، نحيد رجلي وننزلها هنا مزيان. هذا الرجل هذا خلاص راه سبق لي شرحت لكم فين خصو يكون، ما بين ال frein او l'accélérateur، frein و accélérateur. ما عمرنا كنهزوه وننزلوه، عاود نهزوه وننزلوه، حيت علاش؟ تقدر ديك الهزة مع تنزل يكون شي frein sec، الله يحفظ، الا كان شي واحد من موراك مشيتي. لما ننزل هذه نطبقها، المهم ها هي باينه. و l'accélérateur يعني تقدر، الله يحفظ، مع التكيه l'accélérateur تهز رجلك وتكسيري هنا شي تنقيجه مشي هذيك، الله يحفظ، يكون شي واحد قدامك تضربو. اذا حتى دابا كلشي مزيان. انا اول حاجة طلعت عوضت الكرسي مع l'embrayage وعارف رجلي كيفاش غادي نتعامل يعني مع هذا. نكملوا سيدي. ها انا عوضت الكرسي، عملت السمطه، مرايات ديالي كما العادة مزيانين، خصهم يكونوا معوطين. علاش؟ ما نخليش انا ديك الفجوة حتى نتحرك عاد نتفكر بانها ودي راه المرايات عندي معوجين. انا ماشي في الطريق كما كنقول لكم، ما حيت لهنا ما حيت لهنا، عاد غنوض نعوط انا المرايات، عاد غادي نوض انا نتفكر الحاجات اللي ما عملتهمش. لا، قبل البديه نقص عليك، حيد عليك اي حاجة كيف ما كنقولوا كتريقل ريقلها. اذا دابا ريقلنا الكرسي مع l'embrayage، ريقلنا المرايات ديالنا، عملنا السميطه ديالنا. دابا عاد غادي نكمل نتاكد من ال vitesse ديالي واش في point mort، يعني خاوي. عاد غادي ندوز نديماري. بسم الله على بركة الله. ها انا ديماريت دابا الطوموبيل ديالي هنا، امور مزيانه، كلشي هو هذاك، كلشي هو هذاك، في امان الله وحفظه. شوف معايا شنو غنعمل. بسم الله، نتكي l'embrayage ديالي للقاع وال frein، وغادي نعمل l'embrayage ديالي، غادي نعمل ال première وغادي نهبط هاد ال frein ديال اليد. الطوموبيل واقفة مزيان ياك؟ حتى لدابا كلشي هو هذاك. الا لاحظتوا انا عامل هادشي كامل وباقي موقفها غير برجلي باش ما نترونوا شي حاجة بحاجه. الرجلين الحمد لله هما في موطعهم ياك؟ دابا نعم سيدي، غادي نطلع لهنا، غادي نعمل ال signal ديالي لتحت، غادي نحضي هاد المراية هادي. انا حيدت عليا الفوق، اذا ملي جيت للجهة ديال الضمان شنو غنحضي؟ عملت غير ال signal وغنحضي غير المراية ديالي لتحت. غادي نطلق دابا ال frein، نديه للجهة ديال l'accélérateur و l'embrayage كيف ما قلنا الرجل يعني معلي شوية القدم من الارض، وغنبقى نطلق له شوية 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 شويه، وغادي نحضي. بلاتي، دابا انا باقي الطريق هنايا يعني عامره، ها هما الناس كيدوزو. غادي نحضي حتى تخوالي الطريق. نحضي هنايا، ها واحد الطوموبيل ماجي، هي دازت. وشوف معايا الرجلين، دابا انا كنطلق شوية شويه، كنطلق غير تحرك لي الطوموبيل بحال هيدا. شوف غنفتح باش تشوفوها، زادت، ها هي ماشيه. غير تحرك الطوموبيل شوية بحال هيدا، نخلي رجلي كيف ما هي حتى تزيد لي الطوموبيل مزيان. ها هي ماشيه، الامور مزيانه. عاد نحيد رجلي شوية بشويه، ها الامور مزيان. صافي، الا لاحظتوا انا قلعت، ما احتاج حتى حاجه، ها هي الامور مزيانه. دابا عاد غادي نزيد نكسيري شويه، انا ماشي. اذا دابا غير بالعقل، قلعت، حيدت عليا l'embrayage، حيدت كلشي. غادي نحضي دابا غير الطريق ديالي هنا مزيان. بغيت اي حاجة بحال دابا شي واحد بحال هيدا، خصوصا هاد صحاب ال trottinettes هادو، عطيهم التيقار، يعني الانسان يبعد هذا. وانا ماشي tranquille. الا شفتو دابا الطوموبيل ها هي وصلت ل 20، كطلب لي deuxième. غادي نتكي عاود l'embrayage للقاع. شوف انا تكيت عليه للقاع، وغادي نجي لهنا وغادي نعمل deuxième. ها هي نعمل ال deuxième ديالي وغادي نكمل الطريق. شوف ها الامور في امان الله، انا ماشي tranquille. هذا حتى دابا كلشي مزيان، كلشي هو هذاك. عندي واحد البلاكه تقف. شوف شوف الرجلين، نتكي l'embrayage للقاع وال frein. ها انا وقفت، الطوموبيل وقفت. صافي، ملي غادي نبغي نقلع عاود نفس الشكل، وما ننساش ما نبدل، يعني هي deuxième دابا نعمل لها première ديالها. طلق ال frein ولكن حتى نحضي اليمين ونحضي الشمال بانه ما ماجي حتى واحد، عاد ديك الساعة غادي نتوكل على الله. ها انا غادي نعمل ال signal ديالي لتحت وغادي ندور، وبنفس الطريقة ها كنطلق شوية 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 شويه، نحيد رجلي ننزلها هنايا، وها الامور ماشية معايا مزيان. الا لاحظتوا عاود دابا غنعمل ال signal باش ندور بحالي من لهنا. ديك الامور مخيرة ها. صافي، الا لاحظتوا ها رجلي دائما ها هو محيد من l'embrayage، عاد غير l'accélérateur. ملي غادي توصل ل 20، ها هي طلبت لي deuxième، غادي نطلق l'accélérateur ونتكي l'embrayage للقاع ونعمل deuxième. انا عملت deuxième ديالي وغادي نكمل، ها غادي نكمل. امورها هي مزيانه، في امان الله وحفظه. شوف هايداك، ها انا ماشي مرتاح. الا لاحظتوا صافي ما بقيتش مقابل الفوق لتحت ومرون وحاضي بحال بزاف ديال الناس كيبقاو يسبقوا الخوف لتحت. accélérateur بوحدو ها هو خدام، وهنا نعم سيدي، ها انا ماشي tranquille، غير اليد ديالي هنا وحاضي، يعني النظر ديالي حاضي به هنا وهنا. كنتمنى من الله الاخوان تكونوا استفدتوا من هذا الفيديو هذا. حاولت ما امكن ما نطولش عليكم، عطيتكم معلومات بساط، يعني الناس يكون عندهم هذا المشكل مرونين، كيبقى ما حيتهم من الفوق ما حيتهم من التحت ما حيت. شرحت لكم غير بالعقل وبال détail. الفيديو ديال اليوم كان هو هذا. الفيديو اللي ماجي ان شاء الله. حياكم الله والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.